عليها وخليتها هكا تشربات الماء اللي طلقات. دابا ندوزو نقدموها. بسم الله. نجيب طبيسيل. كتجي رائعة البنات. المذاق ديال المصير والمذاق ديال هذا الزعفران حر، زعما شي واحد المزيج ديال المذاقات، يا سلام. بسم الله. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطنجيه ديالنا. درتها هكا في طبيسيل. نتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم، وشكرا بزاف وبصحه وراحة.